بسم الله الرحمن الرحیم. الهی ازمل بلا و بره الخفا و انکشف الغطا و انقطع الرجا و ضاقت الارض و منعت السما و انت المستعان و الیک المشتکا و علیک المعول فی الشدة والرخا. اللهم صل علی محمد و آل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب. يا محمد يا علي يا علي يا محمد اكفياني فإنكما كافيان وانصراني فإنكما ناصران. يا مولانا يا صاحب الزمان الغوث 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 أدركني أدركني أدركني. الساعة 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 العجل العجل العجل. يا أرحم الراحمين بحق محمد وآله الطاهرين.